L'équipe، السلام عليكم. دائما مع Marque Plastique اللي هو japonais. جبنا لكم سلعه في الشبوب وسلعه في الشبوب وسومه هبال. جبنا لكم اليوم four la marque Bomax اللي هو deux tranches وزايد ventilo وزايد فيه tourne-broche. السومه تاعو ارض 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 ارض. كان يدير 1500 ومن بعد حدر 1400، اليوم راهو 900. يعني سومه هبال، سومه رعده، سومه الشبوبي، four ventilo سومه هبال. زدنا هذا ب 900 الف، هذا في ال solde. نهبلك بال solde اليوم، نهبلك اليوم، نهبلك بال solde. نزيدو نصوتيو لبلاصه خلاف نروحو. جبنا لكم four la marque واش يقولوا لها Multi Smart، فيها tourne-broche، ventilo وزايد deux plats و deux tranches. عندك digital وعندك l'afficheur كذا منه مليح. كاين 50 لتر، كاين 60 لتر، كاين 70 لتر، كاين 80 لتر. 15 و50، 16 و50، 17 و50، 18 و50. يجي في الكرتونه تاعو كما راكم تشوفوا، راح يعجبكم بالبزاف. هذا وين نزلنا، هذه سلعه جديده. كاين 50 لتر، كاين 50 لتر ثاني وراه هو اعطيني. كاين 60 لتر وكاين 70 لتر. يعني كيما نقولوا حنا اعطيوني 60، اعطيوني 60. كاين المهم 70 وكاين 60. السومه كيما قلت لكم خاوتي، ما تنساوش partage، commentaire. عندكم كادوات. دوك نبدا ننزل شكون فايزين. السلام عليكم.